السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم. اليوم فيديو جديد، تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. انتم الخوت، الاجواء ديال المساء اليوم ما شاء الله، الدنيا منوره اللهم بارك. مع طاحه الشتاء بدا كيبان الربيع اللهم بارك، والنبات اللهم بارك وزيد في ذلك. لاحظوا الاجواء ديال المساء، هانتم الاخوان، شوف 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. هانتم الخوت ما شاء الله، هانتم الخطاوط فينهم جالسين عساسين الاخوان، ما تبانش الحشره قبلتو، الله يبارك. وتحياتي الاخوان، وجمجموا ولا تخمموا، وعملوا لنا اشتراك في القناه، وسمحوا لنا راه حنا مرضين واحد شويه، دعيو معنا بالشفاء العاجله، الله يجازيكم بكل خير. وحنا كنشاركوا معكم الاجواء ديال المساء عندنا في دوار إحمطان بني سعيد اقليم تطوان. ما شاء الله الاخوان، هانتوما ارا بني حسان، تحياتي الناس بني حسان. ها عسفة الراسية يسجيون الاخوان، دوار سجيون هو هذا السفلي، وعسفة هذيك اللي قبلتها. تحياتي وتبارك الله عليكم. هذا هو الخميس اللي قبلتنا الاخوان، الاجواء ما شاء الله الاخوان وتبارك الرحمن، اللهم بارك وزد في ذلك. هانتوما ما شاء الله اجواء الهدوء والطبيعه والسكوت والطمأنينة، يا سلام اللهم بارك. نشاركو معكم شويه ديال الخضوره الاخوان، وشويه ديال انسان يصفي عويناتو شويه عاوتاني، محتوى نقيه. تحياتي، نتمنى الله تفاعلوا معنا، الله يسهل على الجميع والله ييسر الامر ديالكم. وانتم الشطيبات عندي مع الدار عاوتاني كنخضروا عويناتنا فيهم ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. وتحياتي للجميع داخل الوطن خارج الوطن، مرحبا بكم في صفحتي المتواضعة. ويا الإخوان خلونا اشتراك في القناة وبارطاجيو معنا وجمجموا، الله يسهل على الجميع. نشكركم جميعا من عند الفحصي من بني سعيد إن شاء الله، وتحية كبيرة لكم. وما تنساوش تدعوا معنا بالشفاء الإخوان، راه حنا مرضين واحد شوية، نسأل الله لكم التيسير، الله يحفظنا ويحفظكم إن شاء الله، يحفظ جميع المسلمين والإخوان. هانتوما ديال الأجواء ديالنا حنايا في دوار حمطان. دابا غادي المساء قرب المغرب إن شاء الله، باقي لنا غير شي نص ساعة هكاك ولا ماشي كاملة. وتحياتي الإخوان وتبارك الله عليكم. وحنا كنشاركو معكم طبيعة بلادنا ما شاء الله، اللهم بارك، والله يسهل عليكم الإخوان. والسلام عليكم، وخليكم مع.